اقول عيني اشو صار شهرين ما حد من الزلم اجى زار مرته، شنو نسوا عندهم نسوان؟ خو انا قال لي كل اسبوع اجي ازورك. هو انا قال لي يومين واجي اشوفك. هاي هي، يعني ما حد ما راح يجي، اذا هم واحدهم نروح لاهلنا يومين يشد حزامه ويظل يرقص، عاد بالسجن ايش راح يسوون؟ اذا اجى ولا راح اقابله. عفي عليك تفتهمين؟ واني ولا اشوفه ابدا. هو هذا الصح، خلي يولي. كرهته كرهته. اشوف العمى ولا اشوفه، اموت منه اموت منه. اسم الله عليك، عمل يعمي ان شاء الله. وين كان؟ زهور، رشا، اجوا زلمشن، تعالن. اجوا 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 زلمنا اجوا زلمنا اجوا زلمنا. يا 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 غسلي والله غسل. يلا. اقول لك لا تحسس مرتك انه هي مسجونه، okay؟ اي راح اخذها على قد عقلها. عبالك هي بعدها بالبيت، ترى هن يحب. هلا حياتي حبيبي. هلا، شلونك؟ الله، شنو هاي؟ معقولة السجن هيك يسوي الواحد حلو؟ صدق تحكي؟ هي يعني اذا هيك السجن يسوي الواحد حلو، كون الله يطول حبسك. امين. اي امين. اقول لك هاي البنية اللي اسمها ملاك وين؟ طلعت قبل اسبوع. لا عاد انا جاي على مودك. شنو؟ شو كنت ترجع ان شاء الله؟ ترى طالعه من السجن مو من البيت. بعدين تعال، انت جاي تشوفها لا تشوفني؟ لا طبعا جاي اشوفك، قصة. ولك هسه انت عايف المولات والاسواق كلها وجاي تدور نسوان هنا بالسجن؟ صدق لو قالوا عيونكم فارغة. عيني فارغة انا؟ لا انا عيني مليانة ومليانة بيك بس ستي. صدق والله؟ صدقة الكمش. كون هالقد تحبني ليش مخليني بين اربع حيطان؟ مو المفروض بالاسبوع مرة تطلعني تعشيني؟ مشغول، مشاغل ومشغول يا حبيبي، مشغول مشغول، يعني حتى ما اقدر احك راسي. لا اطمئن، هي تحك راسها 24 ساعة مرتك. اكيد هسه امك قاعدة وتحكي علي، مو قابل انا شو مسويه؟ صحي والله، شو قابل مثلا مسجونه، والله يشوفك عبالك مجرمه يعني، بس سبحان يلا. هي ما تشوف اني اكرههم لاهلك؟ هي من وراء هاي سوالفهم، انا حتى ما يعجبني ازورهم. اي لا تروحي لهم، ثقل عليهم هيك، خليهم يعني من يشوف يقول هاي يمكن مسجونه، شو هاي ما جاي تجي هالشكل ابدا ابدا. والله هذا السجين ارحم من شوفتك وشوفة اهلك. قبل يومين عيد الحب، مو المفروض تجيب لي ورده هديه؟ لا المفروض عطر حتى نفارق وجهك نهائيا. جبت لك عمري، جبت لك باقة ورد وكتبت عليها إلى أحلى مسجونة. كان يقول أبو الورد هاي مسجونة بقلبك؟ قلت له لا مسجونة بأبو غريب. بس الباقة أخذوها من عندي بالباب لأن قالوا ما يصير، وحتى تليفون أخذوه. تليفون اخذوه ليش؟ شنو؟ طب الدائرة؟ دي يلا بالله، هاي شنو ما تدري بروحها مسجونة لو جاي تشتغل الولد. اقول لك يا امك هسه قاعدة تحكي وتقول لك مرتك ليش ما حبلت لي هسه؟ اكيد اكيد، وانت كالعادة ساكت ما تعرف تجاوب، ما تقولها هذا امر الله، احنا دراجة اطباء مو؟ لا طبعا لا، قلت لها هذا امر الله، وقلت لها ان شاء الله جاي راجع اطباء، بس شوية الحجز اللي طونا اياه شوية بعيد، الناس يعطوهم مثلا رقم 14 35 52، احنا انطونا رقم 8 ملايين، ان شاء الله ورا المؤبد نروح. يلا حبيبي سهلة هانت، غمض فتح تخلص. ورا المؤبد بس غمض، وين اكو فتح؟ اكو فاتحة ورا المؤبد. حبيبي اكيد مشتاقة لاكلي وداعتك، بس افرغ شنو اسوي لك؟ الدولمه اللي تحبها. احمد ليش تتاخر؟ بس قولي ليش؟ وين تروح انت؟ يعني ما تقول اكو مرة تنتظرني بالبيت؟ هو انا منتظرك ترجعين للبيت ترى والله. يلا يلا كافي، شبع، خلصت الزيارة، يلا يلا كافي. شنو؟ كافي، خلصت الزيارة، يلا. يلا حبيبي أنا حروح. يلا مع السلامة. ما راح أتأخر عليكم. زوريني. أزورك أزورك. إي إي. لا تضوج لا تنقهر لا، يا bye. حبيبي. bye. يلا bye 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 bye. حبيبي أي شيء تحتاج بداعتي عليك توصيني، ماشي؟ ماشي. راح أشتاق لك. bye bye حبيبي، bye bye. زين خلصت. بس هاي البنية وين راحت؟ ملاك مو؟ اي. اي. انت هم جاي على مودها؟ اي طبعا. مثل.